تحيه خالصه لكم. اهلا وسهلا ومرحبا بكل اوفيائنا وبكل مستمعينا اللي انضموا لنا اللحظه في الاستماع، وغنمشيو مباشره وغادي نرحبوا بطبيعه الحال بالاستاذ محمد احليمي، اخصائي في التغذيه. صباح النور استاذ ومرحبا بك. شكرا لك اختي سكينه، تحيه ليك وتحيه لفريق العمل وتحيه للمستمعين الكرام، وصباح الصحه والسلامه للجميع ان شاء الله. احوال طيبه على خير. بارك الله فيك. شكرا. بارك الله فيك استاذ. اذا اليوم معك استاذي غنواصلوا الحديث بطبيعه الحال على المخللات. نعم. اكيد ان اولى المصبرات عفوا من الخضر. وحنا تعرفوا بان دابا الوقيته ديال الفول ديال الجلبانه كاين القوق، ولكن باش نصبروه ربما بصراحه وانا بحال مثلا القوق انا تيعجبني بزاف يكون مخلل، تيكون لذيذ وتيبقى واحد المده طويله، ولكن التصبير ديالو في فصل الشتاء اشنو اللي يمكن لينا نعرفوا عليه وشنو الفوائد ديالو وكيفاش خصنا نتعاملوا مع هاد الخضر هادي وكيفاش نقدروا اننا نصبروها؟ هو شوف اختي سكينه، استمرار الحلقه ديال البارح هضرنا على المخللات، اليوم غنهضروا على المصبرات. المصبرات على عكس المخللات. المخللات قلنا هي دائما الهدف. شنو هو الهدف؟ الهدف هو اولا الحمد لله ونشكروا على هذه النعمه اللي عطانا سيدي ربي، لان يعني الحمد لله الشتاء دابا طاحت، غتلقاو دابا خيزو بالربطه، غتلقاو البسباس نسينا البارح ما هضرناش عليه، حتى هو ممكن نصبروه. وبالمناسبه الصبر اللي لا عفوا نخللوه تخليل حبذا لو انه يكون استعمال الحامض ماشي الخل، ماشي لاسيد اسيتيك، لاسيد سيتريك، يعني لا الحامض. المخللات باش تجي زوينه وبنينه من حيث المذاق كنا هضرنا على العديد من الاضافات، منها قزبر حبوب، منها ورقه الرند، منها يعني كاين اللي كيدير الثومه، كاين اللي كيدير القرنفل، ونزيدوا حتى الحامض سائل او لا طريفات مقطعين. هذا فيما يخص المخللات. المخللات كنا هضرنا وقلنا هي طبخ من نوع اخر، ماشي لا كويزين سي لا كروزين، جايه من كرو، شي حاجه اللي هي نيئه. والهدف شنو هو الهدف؟ الهدف اهداف متعدده. اولا على الصعيد واللي هي اهم حاجه، صعيد المذاق. على صعيد المذاق سبحان الله العظيم، معك كتسمع المخللات انسان كيبدا الريق ديالو كيتحرك. علاش؟ لان احنا براسنا ملي كتسمع الحامض هذيك هي لافاز سيفاليك. هذا شيء يعني جميل جدا ان الانسان عارف الجسم ديالو كيتفاعل ولو بمجرد ذكر هذا الشيء هذا. فهاد المخللات ولا هاد المصبرات قلت انا اولا المذاق. مذاق ملي كدير انت خيزو مسيار، حنا كنعقلوا على جدودنا منذ قديم الزمان، كيزيد الجزر كيقطعوه دوائر وكيحطوا قراعي عندهم بزاف، فجميل جدا. وهذه لا طالما كانت في بيت الخزين. فكذلك هضرنا على الشوفلور، هضرنا على المكوار، هضرنا على اليوم نسينا البارح البسباس، حتى هو ممكن نزيدوه. الجزر، اللفت بالانواع ديالو، كاين اللي ما ياكلش اللفت، كاين بزاف الناس ما تعودش على المذاق ديال اللفت، لا غالب. فهذه طريقه انه ياخذ اللفت، يعني علاش؟ لان كتكون من السماء بالحامض، كتكون من السماء بزاف ديال المكونات اللي ممكن اي واحد يزيدها. كاين اللي ما ياخذش الزيت هكاك، وهضرنا على البارح ممكن تاخذوا زيت من السماء، نديروا فيها العطريه، نديروا قزبر حبوب، نديروا ممكن يدير الانسان الكمون، ممكن يدير الثومه، يدير البصله، كنقطعوها على شكل هلال، كنحطوها ونخليوها واحد المده وناخذوها. مثلا كان هدف الجانب المذاق. الجانب الثاني هو الجانب العملي. علاش؟ لان خصنا نراعيو الان دابا الاشتغال ديال الاسره، سواء اب سواء ام سواء بجوج. بالدارجه هذا الشيء هذا كيفكنا بزاف ديال الامور، كنربحوا به الوقت. انا قلت راه غادي نهضروا ان شاء الله على بعض التحضيرات اللي ممكن تكون في المنزل، منها ملي كيكون البونيت موجود، منها ملي كيكون الكبايله موجوده، منها ملي كتكون الطون موجود، ممكن نصاوبوه في الدار. الانسان يقدر يجي، ما كنقولوش من لا شيء، بالعكس من اشياء كثيره، ملي كنقولوا من بيت الخزين. من بيت الخزين ممكن يخرج وجبه غداء ديالو بشكل بسيط. هي ماشي بسيطه، هي بسيطه من حيث التحضير لانك اشتغلتي عليها من قبل، والقيمه ديال الغذائيه عاليه، ولكن بشكل سريع. قولي انت باش مشيت، بعض الناس يمشي تقلي بيضه، هذا بالنسبه لنا ماشي وجبه، شي حاجه مقليه في الزيت. يعني بيت الخزين ممكن الانسان يخرج. كنكونوا كنرجعوا لواحد المساله، واحد التقنيه اللي داروها جدودنا راه كان كيجي من الحقل، هو كيلقى الجده باقا ما وجدات الغداء، كيدخل لبيت الخزين ماشي غير يتغدى، راه يعني متعه ما بعدها متعه. وبالتالي هاد الاغذيه هذه، هضرنا البارح على الخضر، كاينه خضر اللي كنديروا لها التخليل،
وقلت انايا ملي تسمعوا لاكتو فيرمونتي، يعني التخليل ولا التخمير، ما عندوش علاقه بالخمر في غياب من غير الفواكه، لان الفواكه الا درنا لها هذه العمليه كيتكون الايثانول. دايوغ شرف الله وقدر الجميع على الخمور في العالم كتصاوب بهذه الطريقه هذه، يشدوا الفواكه لان فيها لاسيد ماليك ولا سيد غاليك ولا سيد ايلاجيك، منها كيتصاوب هذه المخمرات وكيخليوها 4 سنوات 5 سنوات وكيخرج هذا العجب هذايا. لكن الخضر لا، علاش كنقولوا التخمير جات من غياب الاكسجين فقط، يعني اون ميليو انايروبي، يعني غياب الاكسجين. هذا منين جا هذا المصطلح. اليوم غنهضروا على التصبير. التصبير كذلك شنو هو، شنو ممكن نصبروا، شنو الحاجه اللي دايوغ التصبير جا من الصبر. الا ما الانسان ما عندوش الصبر راه ما يقدرش يصبر هذا الشيء هذايا، فما يمكنش حنا نديروا شي حاجه مصبره وحنا ما عندناش الصبر. فهي اغذيه تضفي واحد الجماليه على بيت الخزين. انا قبل ما كنسميه بيت الخزين هو بيت الصحه، بيت الرزق، بيت البركه، وبيت الخزين. فضروري كتلقى المصبرات. فالاختلاف على العائله ديال المخمرات اللي هضرنا عليها البارح هو ان البارح هضرنا اننا كنطيبوا في الماء والملحه، يعني كريزين. اليوم كنهضروا على وجود النار، يعني كاينه النار كنطيبوا. فالناس هذه شحال داروها من اجل جوج حوايج. من اجل انهم تكون عندهم الوفره، ومن اجل كيكون داك الزائد. مثلا هو بحال مثلا الحلقه ديال اليوم عنده الفول بزاف، عنده الجلبانه بزاف، عنده الخرشف تبارك الله، راه غير 2 ريوس ولا 3 ديال الخرشف راه كيخرجوا لك شحال ديال الخرشف. فهاد الخرشف ولا هاد القوق ولا هاد الفول ولا هاد الجلبانه كانوا كياكلوا وكيصدقوا وكيبيعوا وكيبقى لهم. هذاك الشيء اللي كيبقى لهم بحكم ما كانش الثلاجه. اليوم الفول ولا القوق ولا الجلبانه حطيتيها في الثلاجه مشات، لا مذاق لا قيمه غذائيه. على عكس هذه المساله اللي غنهضروا عليها اليوم. فشنو ممكن نصبروا وشنو ممكن نديروا في عمليه التصبير؟ واخا قلت انا تقنيا البارح شرحنا، ما اليوم يعني هاد التقنيات هذه جانب اجتماعي، جانب مذاق، جانب صحي. وما غاديش نقول اهم حاجه، لان بالنسبه لي هي تقدر تكون شي حاجه صحيه، ولكن يعني اقتصاديا ما قادرش على الانسان. لكن الان دابا في ظل هذا الغلاء وارتفاع الاسعار ديال كل شيء، هاد الامور الحمد لله الاكسجين باقي غراتوي. فهاد الشيء كامل هذا يعني كيخلينا اننا نرجعوا لشي طرق، وهذه كنقولها دائما، وهذا يعني حس ذكاء اللي عند المغاربه الحمد لله. شنو هي الحل ديال المعادله اللي نخرج منها انا غذاء قوي غذائيا من حيث القيمه ورخيص على الاقل؟ مثلا البقوله. علاش الناس ما يرجعوش ياخذوا البقوله كميه كبيره؟ واخا هكا عاوتاني التصبير. الفول دابا في الوقت ديالو مستحيل تلقاه بحال الفول في هذه، لا يابس ولا خضر. دابا راه ممكن ملي كنقولوا الفول كنهضروا على الفول خضر، واخا كاين الفول يابس. المنقوب تاخذ اللي خديتي مستحيل توصل لهذه الوجبه هذه. علاش؟ نعم حنا دابا في 2025 لا واش الا خدينا المنقوب عيب؟ المنقوب مع الحار مصير، مع زيت الزيتون ولو غير شويه، مع الزيتون محمض، وناخذ انا الفول، هذا وجبه هذه يعني اقشعر لها الابدان. علاش هذا الشيء هذا قاسنا الجانب الاجتماعي، قاسنا عيب؟ علاش ملي كتقول المنقوب عيب؟ بالعكس، انا ملي نمشي عند شي واحد ويدير، خصكم تعرفوا بلي في المناطق الشماليه كان المنقوب والبيصاره ولو يديروا اللي داروا في الاعراس كانت وجبه رئيسيه. كانوا كيصاوبوا خبز. كانت الخبز انا كنعقل على خبزه كانت قد العجله ديال السياره، خبزه. يعني هاد الشيء هاد التمظهرات ما خصش حنايا الجانب ديال الموضه ياثرنا على ثقافتنا خصنا نعتزوا بها. ملي كتقول كتاكل البيصاره نقولوا كناكلوا البيصاره وراسنا مرفوع. واخا شوف غير الحيوانات كتكون كتاكل الفول كتهز راسها وكتبقى تنشط. لاحظوا اللي كيعلف الفول في الليل الحيوانات كتصبح نشيطه، كتصبح كتجري، كتصبح فيها لا فورس. الخرفان كيصبحوا يتناطحوا. علاش؟ لان سي لا فورس، القوه. فعافاكم هذا الاعتزاز ما نحيدوش. نقول انا بقوله شنو؟ لا بقوله شنو هي الخميره بلديه؟ شحال من واحد كيقول لك خميره بلديه. وي خميره بلديه راه واحد النهار غتجي تعرف شنو هي الخميره البلديه. غير هي نديروها من الاحسن نديروها اختياريا،
وليس اجباريا، واخا. فاللي ممكن نصبروا اغذيه اللي خاصها الطيب، باستثناء البطاطا بيان سور. ما كنهضرش على البطاطا، واخا البطاطا سبحان الله العظيم حنا في علم التغذيه، كنهضر علم التغذيه الحقيقي. البطاطا عندنا استثناء في كل شيء سبحان الله العظيم، لان هي اصلا استثناء حتى في الفلاحه. استاذ حليمي، معنا استاذ حليمي؟ نعم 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 تفضل تفضل نعم. استاذ. نعم. شنو هو الاختلاف على البارح؟ البارح هضرنا على الماء والملح في البارد، كنطيبوا في البارد. اليوم وجود النار، وجود الحراره. فاليوم شنو اللي ممكن نصبروا؟ الفول، الجلبانه، القوق، الخرشوف، الباربه، الشوفلور، اللوبيه في الصيف في الوقت ديالها، في الاخر ديال الصيف، والطماطم في الصيف في الوقت ديالها. دونك اللي غنهضروا عليه دابا الفول، الجلبانه، القوق، الخرشف، الشوفلور والباربه. هاد الاغذيه هادي عكس البارح. هاد الاغذيه حبذا لو اننا نخليو كل صنف بوحدو. البارح كنعتمدوا على الماء والملح، اليوم غنعتمدوا على النار. يعني راه ممكن ديرها بلا ملحه. التصبير شنو هو الدور ديالو؟ هي اننا كنحيدوا الاكسجين بهذيك لا فابور وكنطيبوا الحاجه. تقنيا كيفاش غادي نديروا لها؟ تقنيا مثلا انا بغيت نصبر، انا غادي نعطي مثال مثلا ديال القوق، وانتم قيسوا على داك الشيء كامل، الفول، الجلبانه، الخرشوف، الباربه، وهاد الامور كامله. انا ناخذوا القوق مثلا. القوق كيتنقى نحطوه في بوكال، في قريعات اللي هما معقمين. حنا لا نشك في النظافه، المغربي والمغربيه نظيف، هذه ما فيهاش نقاش. واخا مش بلا ما نبقاو نشركوا الجرثومه الحلزونيه مع قله النظافه، ما عندها علاقه الجرثومه الحلزونيه مع قله النظافه. حنا المغربي نظيف والمغربيه نظيفه، كاين حاجات اخرين. واخا فالقوق كيتنقى، كنديروه في قريعات. هادوك القريعات كنعمرهم بالماء وكنسدو مزيان. كيتسد البوكال، يكون كيتسد هذاك الغلاقه خاصها تكون ما كدورش، ما كديرش 360 درجه. نزيرها انا مزيان، هذيك القرعه ما تدورش. شنو كنديروا؟ كناخذوا طنجره وكنستفوا هذوك القريعات على اساس ما يبقاش الفراغ بيناتهم، لان ملي كيبدا الماء يغلى ما يبقاوش يلعبوا يتهرسوا. نستفوا هذوك القريعات. من حبذا لو ان نديروا واحد الثوب لتحت. الا كانت هذيك الطنجره عزيزه عليك، ارمي فيها واحد ربيع ديال الحامض، او لا نصيص ديال الحامض باش ما تاكسدش، وفرش لتحت ديال الطنجره. دير الثوب عاد حط فوق منهم باش ما يبقاش المعدن يلامس المعدن، الزجاج يلامس المعدن ديال هذيك الطنجره. نديروا الثوب، نحطوا هذوك القريعات، نعمروا الماء تقريبا حد النص ونخليوها طيب. غالبا لا موين ديال المده يعني بحال دابا سيرتو دابا من هنا مثلا شهر 3 4 كيكون الفول بدا يقصح شويه، يقدر ياخذ لك مده طويله. المعدل نصف ساعه، كنديروا لها نصف ساعه. فكنشدوا هاد الخضر هادي، سواء فول، سواء جلبانه، سواء قوق، سواء خرشوف، سواء باربا، سواء شوفلور. كنديروهم في قريعات، نزيروهم مزيان، نعمروا الماء، ما نديروا لا زيت لا والو، ماشي بحال البارح. ونديروها في الطنجره ونخليوها تغلى. ملي كتغلى واحد 30 دقيقه، نديروا كاع 40 دقيقه. شنو كيوقع؟ ان هاد القريعات لداخل كيتكونسوما الاكسجين اللي كاين لداخل، و ميم طون كيطيبوا. يعني كنستافدوا حنا اننا كنحيدوا الاكسجين وكنطيبوا هذيك الماده. شحال ممكن تبقى معك ديك الساعه؟ كنجبدوهم ونحطوهم يبردوا. حبذا لو انهم يبردوا في الطنجره، لان اذا حطيتوهم فوق شي بلاصه بارده يقدر يوقع له شوك تيرميك ويتهرسوا. واخا فكنخليهم تيبردوا ونجبدوهم ديك الساعه ونحطوهم في بيت الخزين. شحال ممكن يبقاو؟ 20 عام. نعم. انا بقاو عندي ديال الباربا، درتها كتجربه لان باش نوريها للطلبه ديالي. 4 سنوات من حليناها كانك يلا صوبتيها البارح. هادشي كنقول انا ماشي باش نخليوها سنوات، لا، غير باش نستهلكوها
من هنا حتى لشهر 5 شهر 6، لان غتجي الخضر ديال الصيف. انا كنهضر على الوفره. لقيتي الفول رخيص، لقيتي الجلبانه رخيصه، لقيتي هاد الامور كامله، هذه ممكن نستعملوها في السلطات، ممكن نديروها. هذا هو الدور ديال التصبير. بيت الخزين مزيان يكون فيه هذا الشيء هذايا، ويقدر هذا الشيء يمشي معاك انت راك في شهر 6 وباقي كتاكل الفول، لان باقي يلاه فصل الربيع، داك الساعه كيولي الفول يابس. فهذا هي طريقه التصبير، فيها اهداف اقتصاديه هضرنا عليها، فيها اهداف اجتماعيه، فيها اهداف ثقافيه. علاش؟ لان كنكونوا كنحييو الثقافه ديال الاجداد ديالنا، واهم حاجه الاهداف الصحيه. ملي كنقولوا التعقيم كنقولوا غياب البكتيريات الضاره، كنقولوا غذاء امن، كنقولوا غذاء بنين. بالنسبه لي انا، تصور غتمشي عند اي مختص في العالم، اعطيه معادله، قول له اعطيني غذاء صحيا زوين، اقتصاديا رخيص، اجتماعيا كيحترم الثقافه الغذائيه، عمليا سهل. واخا هذه المعادله ما يمكن تحل الا في المغرب. راه بعض الناس كيديروا لا لاكتو فيرمونطاسيون، كيديروا هاد لا كونسيرفاسيون، ولكن ماشي بحالنا حنا عندنا الوفره. فاليوم نعم الناس كيشتكيو من بزاف الامور ماديا، يعني الله يحسن العوان. نعم، فخصنا نرجعوا لهاد الحلول هذه. شنو هي هاد الحلول؟ نرجعوا الاغذيه اللي هي قويه. الناس هذه شحال راه ماشي حيت كانوا ما عندهم، الناس كانوا كياكلوا القرنينه، كاين اللي ما يعرفهاش دابا، كانوا كياكلوا العشلوش، كاين اللي ما عرفوش دابا. ما كانش الادويه، كانوا كياكلوا اوراق الباربه، ماشي حيت ما عندوش، لا، حيت فيها قيمه غذائيه عاليه. كانت اوراق الجزر، كانوا الناس كيصوبوا الفاصه. دابا الناس ربما دابا اختي سكينه بعض الناس يسمعوا يعني تجيهم صدمه، يقول لك ولا هادو ديال البهائم. لا، كاينه الفاصه اللي الان دابا باقي كيتصوبوا بها اعرق الوجبات. وسولوا الناس ديال الرشيديه، سولوا الناس ديال بوميه، سولوا الناس ديال الزايده، سولوا الناس ديال الريساني، ديال المنطقه ديال فيكيك، الجانب المناطق الشرقيه، سولوهم على الفاصه اليمونتير اللي كانوا الناس كياخذوها. وجبه روعه بكل ما تحمل كلمه من معنى. وانا جو سوي سور ان الناس الا خديتي الفاصه وما قالولكش راه الفاصه طايبه، واخا ما غتعرفاش راها فاصه. مي فريمون دابا الناس اللي كيسولوا على لي زيبينار، مع العلم ان 90% ديال لي زيبينار اليوم هي ماشي لي زيبينار، ماشي لي زيبينار الحقيقيين. واخا دخلوا شوفوا بحثوا في التيتراغونيا وغتلقاو باللي لي زيبينار اللي كيعرضوا بزاف الناس ماشي هما لي زيبينار الحقيقيين. بلد فيه البقوله ما نحتاجش نقلب انا على السبانخ، عندي انا البقوله، عندي الخبيزه، سميتها الخبيزه لان دايره بحال الخبزه. فهاد الشيء هذا الان دابا سي ضروره، شي حاجه اللي هي ضروره. علاش؟ باش انا تقام عليا هذاك الوجبه واحد الثمن اقتصادي، ونكون كنستهدف الصحه ديالي. انا قلت لكم الوفره، جانب اقتصادي، جانب ثقافي، جانب صحي، المذاق، هادشي كامل. هاد المعادلات ما كتحل الا في المغرب، هذه نعمه كبيره بزاف. فحاولوا عافاكم ترجعوا لهذا. شوف مثلا دابا غير الفول مشرمل، الفول خضر مشرمل، الناس كيجيبوهم. انا كيبقى فيا الحال اختي سكينه ملي كنشوف الناس كيقشروا الفول. علاش كنقشروا الفول؟ الفول ما كانش كيتقشر. فوقاش كيتقشر الفول؟ الفول كيتقشر حتى شهر 5. اما الفول ديال دابا ما يتشريهم ما تقشرهمش. تبغي تصاوب الفول مشرمل ما تقشرهمش، خليهم بالقشره ديالهم، لان هذيك القشره روعه. وتا التصبير، حتى التصبير ملي تبغيو تصبروا الفول ما تقشروهمش، قطعوهم مرصوات صغارين، كل حبه الفول قطعوها معها بالموس وديروها هكاك، كتجي روعه بكل ما تحمل الكلمه من معنى. فهاد المعاملات اللي كتكون بسيطه، حنا في المجتمع ديالنا خصنا نحميو ثقافتنا. منين نحميوها؟ نحميوها من المساوئ ديال العولمه اللي ولا كيقوا غير العدس وخميره بلديه. شنو هي خميره؟ المرقه. شنو هي خبز؟ شنو هي مرقه؟ شنو هي شنو؟ لا، هذه ثقافتنا وخصنا نحميوها. باش نحميوها نرجعوا لبيت الرزق، بيت البركه، بيت الصحه اللي هو بيت الخزين. وبيت الخزين مستحيل تدخل شي بيت الخزين ديال لاله ومولاتي، لان المغربيه لاله ومولاتي، مستحيل تدخل وما تلقاش بيت الخزين فيه المصبرات وفيه المخللات وفيه السمن وفيه هذا الشيء هذا. فرجعوا لهذا الشيء هذايا غادي تشوفوا راسكم. انا شوف دائما برنامج الصحه والسلامه كيضمن لكم متعه الاكل هي الاولى عندنا حنايا، هذه ما نناقشوهاش. متعه الاكل وما تخافش من الماكله وكون استمتع، هذه عندنا اول نقطه. عاد كندوزو ديما حنا ملي نقولوا شي معلومه عرفوها ثانيا، هي مبدئيا اولا هي متعه الاكل.
متعه الاكل حتى شي واحد ما خصو يتحرم منها. حنا كمختصين في التغذيه، راه سيدي ربي متع الانسان، علاش حنا نحرموه؟ الريجيم ما تاكلش هادي، حيد هادي، خاف من هادي، خاف من الليدام مثلا. لا لا، عرف شنو كدير وحياتك مشي معاها شويه بشويه، تقتنع. نبداو حاجه بحاجه، التدرج، الدماغ ديالنا كيبغي التدرج شويه بشويه، والحمد لله. انا علاش برمجنا اختي سكينه هذه الحلقات؟ لان فرحنا بالشتاء، الفرحه ديال الشتاء. نعم بزاف الناس كيفرحوا، ولكن ثقوا بيا الفرحه ديال الفلاح شيء اخر. لان علاش؟ لان ضابط ايقاع المجتمع ديالنا هو الفلاح. انت ملي تخرج ودير هذاك البارابلوي ولا دير هذاك المظل، تقول الشتاء، خصك تعرف هذاك الشتاء لولاها ما يدخلش عندك الفول للدار، الجلبانه للدار، الخضره للدار. شي طيح قطره ديال الشتاء بالنسبه لك انت مفيده. علاش؟ لان مول الغنم كيلقى ما يراعي، الجلبانه كتنوض، الخس تلقاه موجود، الفول تلقاه موجود، البقوله تلقاها موجوده. فالجفاف انتم كتشوفوا كيأثر نفسيا. مي الحمد لله هذا الشتاء ملي كطيح، فما يمكنش تطيح هذا الشتاء. حنا الفرحه ديالنا شاركناها مع المستمعين بهذه الخضار والمخللات والمصبرات يديرها الانسان وبقى. شوف النقطه اخيره، الشيء راه ما يعرفها غير اللي مجرب. ملي كتحلي الباب ديال بيت الخزين ديالك، سواء كان تحت الدروج، كاين ناس عندهم اسباس موغ، وانا كنقولها دائما الاصدقاء ديالي دي زارشيتاكت المهندسين، خرجوا للناس بيت الخزين في الدار. واخا ملي كتحل داك الباب وتشم هذيك الريحه ديال بيت الخزين وتشوف شنو عندك، هذيك الفرحه اللاوعي ديالك ما تخيلش شحال كيفرح. ماشي الوعي راه فرحان حيت يذوق وياكل، لان الوعي شويه من اللاوعي كيفرح بزاف. علاش؟ لان كيقول جو سوي اون سيكوريتي. شوف دماغ، شوف اللاوعي ديالك اش كيقول. اللاوعي ديالك راه ما كيعرفش شي حاجه اخرى، كيقول انا امن، جو سوي اون سيكوريتي اليمونتير. هذه هي السيكوريتي اليمونتير الحقيقيه. بغيت السمنه هو حدايا، بغيت المخللات هما حدايا، بغيت الزيت هو حدايا، ولو غير شويه. واخا مي بعض الامور كنمشيو ناخذوا شي امور، في حين ان هذاك البيدجي سي فغي. اليوم حنا قدام واحد الكونتران ديال اننا جانب اقتصادي. انا دائما نراعي. شوف اي معلومه كتلقى البرنامج الصحه والسلامه هذه مبدئيا نراعي جانب المتعه، نراعي الجانب الاقتصادي. ثقوا بيا ملي تولي تاكل مزيان اقتصاديا غتستافد، وجو سوي سور. فالله يمتعنا ويمتعكم بالمغرب الحبيب بهذا الخضر وبهذه المتعه اللي خلوها لنا جدادنا، وكنترحموا عليهم. حنا كل حلقه كنترحموا على جدودنا، راه ما كنجيبوش شي حاجه من راسنا. انا والله العظيم لا ادعي، وامام الله لا ادعي انا كنجيب شي حاجه جديده، لا خميره بلديه ولا حتى حاجه. فقط اتكلم بلسان ثقافتنا، بلسان جدودنا اللي خلاو لنا واحد الحاجه، واللي ملي كتضيع يعني فقدان ديال واحد الموروث اللي هو لا مادي، واللي كيعطينا موروث مادي. ونتمنى ان شاء الله الصحه والسلامه للجميع. مرحبا استاذي ومشكور، وحنا اكيد مازال مستمرين معك. لا سمحتي نتوقفوا مع فاصل ونرجعوا ناخذوا اسئلتكم مستمعينا، خليكم معنا.